الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، هو نعم المولى ونعم النصير، عليه تكلاننا وإليه المصير، وله الإثابة وإليه الإنابة، وإياه ندعو فنسأله الإجابة. وأصلي وأسلم على نبي الهدى محمد صلى الله عليه وسلم صاحب الذكرى، فمن اتبع هداه حقت له البشرى. وقبل أن أبدأ القصيدة أذكر وأقول الحمد لله الذي جعلنا من نصيب الشيخ عبد الله الهرري الحبشي رحمه الله، الذي علمنا العلم الصافي، الذي علمنا حب الرسول صلى الله عليه وسلم بلا غلو وبلا إفراط ولا تفريط. فكما ذكر أخي الحاج مروان، من الناس من انحرفوا، فمنهم هم يظهرون بأنهم يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن في الحقيقة هم ليسوا على دين الإسلام. فمنهم من يقول أن محمداً هو نور من نور الله، هو جزء من الله والعياذ بالله تعالى، لا يعتقدون أنه بشر وأنه يوحى إليه من الله سبحانه وتعالى. وهذا فيه تكذيب لقول الله عز وجل في سورة الكهف: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، صدق الله العظيم. ومنهم من يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم كل ما يعلمه الله، وهذا تكذيب صريح للقرآن الكريم ولرسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل: ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، آية الكرسي سورة البقرة، إلى غير ذلك من الأقوال الكفرية والعياذ بالله تعالى. فالحمد لله أن جمعنا على طاعة الله، والحمد لله أن جعلنا من نصيب هذا الشيخ الولي الصالح الزاهد التقي العابد. فنقول كما يقول إخواننا، كما يقول إخواننا في المديح: على رغم أنف الجفاة النفات نحب الرسول الجميل الصفات، ونحن على العهد حتى الوفاة، وهم يحشرون حفاة عراة. حبيبي يا رسول الله، هذه القصيدة أحبابنا الكرام من نظم الشيخ أسامة السيد، رئيس جمعية المشاريع الخيرية الإسلامية فرع البقاع في لبنان. إن كان غيرك في الخطوط تحمرا حتى تجبر في الغوى وتكبرا، فلا أنت في ورق الخطوط مخطط، ولا أنت ترسم كل خط أحمرا، فطريق مجدك بالنجوم مرصع، وسبيل عزك بالنضارة أزهرا، وجبين هامك في البرية مشرق، فحكاه فجر بالجمال تدثرا، فتعطشت أرباعنا وتصدعت، فانهل غيثك في الربوع وفي الورى، من بحر شهدك إذ رويت عطاشها، وغدا اليبيس بكف جودك أخضرا، ويخط من ضيض السيوف كلامه، وكلامه عسل تدفق أنهرا. أو مثل شخصي واصف لبهائه، أنى لوصفي أن يحيط بما أرى، أو كيف أرسم أن أحيط علومه، وبشطه بحر المجرة أبحرا. وهو الذي أحيا القرى بنواله، ونواله فلك المنازل في القرى، فبجوده أعيا الكرام عطاؤه، فتشبه الغيث به وتأثرا. وكأنني من بأس حسنك ذاهل، والطرف في قمر الملاح تسمرا، ف
فتذوب أحشائي بسيل مدامعي، كبدي تناثر والفؤاد تبعثرا. صلى عليك الله ما ركب سرى نحو الضريح مهللا ومكبرا، وعليك سلم في الأنام مباركا أبدا توالى في الزمان مكررا. صلوا عليه وسلموا تسليما.